السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوالا وصلنا ليكزيرسيس رقم 5 في لا سيري نيميرو 3، يعني في الديفيزور دو طونسيون. فوالا بالنسبة لهذا المونتاج هو هذا على هذا الشكل. قال لك اون اوتيليزون لو تيوريم دو ديفيزور دو طونسيون كالكيلي لا طونسيون اي 2 اي اي 1. دونك نستعملو ديفيزور دو طونسيون باش نكالكيلو لا طونسيون اي 1 و اي 2. دونك اي 1 شحال غتساوي؟ لا يعني مثلا عندنا هاد لا طونسيون توتال بيناتهم معلومه الا لاحظتو كاين في لي دوني، دونك نستعملوها. دونك غندير يعني هي لا طونسيون ما بين هاد البوان و هاد البوان هي دونك فوا يعني بغينا اي 1 غندير فوا ار 1 على ار 1 بليس ار 2 اللي شحال كتساوي، اللي هي اللي هي 30 في ار 1 يعني في 50 على 50 بليس 30. دونك الا حسبناها بالكالكيل 50 في 30 على 50 بليس 30 تتساوي 18.75. 18.75 فولت. دونك نحسبو دابا لا طونسيون اي 2. بالنسبه لا طونسيون اي 2 شحال تساوي، اللي هي في ار 2. دونك الا لاحظتو هنايا كاين اللي غيسولني واش يعني واش عندهم ميم كورون اللي كان يعني واش اون سيري. راهم اون سيري. الا لاحظتو حنا ما سوقناش في هاد لا طونسيون توتال ابليكي عليهم واش عندها ميم كورون بالمقارنه معاهم، وانما يعني هاد ضروري هاد جوج ديال لي ريزيستونس ملي غنديروهم يعني في المقام خاصو ضروري يكونوا اون سيري باش يكون عندهم ميم كورون. الا ما كانش عندهم ميم كورون راه دونك راه ما يمكنش لينا نابليكيو لو ديفيزور دو طونسيون، خاص حتى يكون عندهم ميم كورون. عاد ممكن اننا نكالكيلو هاد لي طونسيون هادو بالديفيزور دو طونسيون. دونك الا لاحظتو هاد لو كورون اللي غادي اللي هنا هو هاد لو كورون اللي غادي هنا، دونك اي 1 اللي داخل منها هو هذا، يعني جوج ديال لي ديبول اون سيري راهم ترافيرسي بار لو ميم كورون. هادي ديجا شرحناها. دونك هاد لو كورون هذا نسموه مثلا اي بريم. حنا ما سوقناش في هادي، ما سوقناش في هاد لو كورون ديال هاد لا طونسيون لي توتال. حنا المهم عندنا هما هادوك لي ريزيستونس اللي غنديرو في المقام خاص يكون عندهم ميم كورون. فوالا دونك على ار 1 بليس ار 2 شحال كتساوي، لي هي 30 فوا 50 على باردون ار 2 راه 30. اتونسيون ار 2 راها 30. دونك هادي راها 30. دونك على 50 بليس 30 دونك 30 في 30 على 50 بليس 30 كتساوي 45 على جوج اللي هي 11.25 فولت. فوالا دابا راه حسبنا لا طونسيون اي 2 بالديفيزور دو طونسيون. الا لاحظتوا الا درنا هاد لا مايل غنلقاو بان ناقص اي 1 ناقص اي 2 كتساوي 0. دونك كتساوي اي 1 زائد اي 2. نشوفوا اي 1 زائد اي 2 شحال غتساوي، اللي هي زائد 18.75 عطاتنا 30. دونك عطاتنا دونك راه سي جيست. فوالا ندوزو لا سيزيام كيسيون. بالنسبة لا كيسيون نيميرو بالنسبة ليكزيرسيس نيميرو 6 باردون. هو هذا ليكزيرسيس نيميرو 6. فوالا بالنسبة ليكزيرسيس 6 قال لك calculer en utilisant le théorème de diviseur de tension, calculer la tension I2 en déduire le courant I2. Donc باش نكالكيلو لا طونسيون I2 شنو غنديرو؟ الا لاحظتو دونك هنايا هاد لو كورون اللي هنايا راه ماشي هو هاد لو كورون I2 ماشي هو هاد لو كورون اللي غنسموه مثلا I، راه ماشي هو هاد لو كورون، لاننا ملي غنديرو يعني خاص يكونوا عندهم ميم كورون. عاد ممكن ابليكي لو ديفيزور دو طونسيون. دونك شنو غنديرو؟ اول حاجه شنو غنديرو؟ غنابليكو لو ديفيزور دو طونسيون مثلا ما بين هاد جوج ديال لي بوين. ابليكو مثلا في هاد جوج ديال لي بوين، يعني ابليكو لو ديفيزور دو طونسيون في اي 4 اللي هي ما بين جوج ديال من هاد جوج ديال ما بين هاد جوج ديال لي بوين، وعاد من وراها نكالكيلو اي 2. دونك مثلا هنا اول حاجه شنو غنديرو؟ غنكالكيلو هاد لا طونسيون هادي نسموها مثلا اي ا بي، ولا نسموها اي 4 لانها اي ا بي راه باراليل مع اي 4. دونك راهم
عندهم ميم طونسيون، دونك نسموها اي 4. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبوا اي 4 بالديفيزور دو طونسيون، عاد نحسبوا يعني عاد نحسبوا لا طونسيون اي 2. دونك باش نحسبوا لا طونسيون اي 4 خاص يكون هاد كومبوزون اون سيري مع هاد كومبوزون. دونك كيفاش غيولي المونتاج؟ يعني غنحطوه هنا، يعني المونتاج غيولي على هاد الشكل R1 E، وهنايا نسموها مثلا ار بريم. دونك ار بريم راه ولات اون سيري مع R1، يعني السلك راه غير يتعوج ماشي مشكل اون سيري، لانهم علاش؟ لانهم ترافيرسي باغ لو ميم كورون. انا الكورون كيمشي منه هو هذا، يعني ملي تيكونوا اون سيري راه تيكونوا ترافيرسي باغ لو ميم كورون، يعني نفس الكورون اللي كيعبرهم. هاد الكورون شنو سميناه هنا؟ سمينو اي، دونك نسميوه هنا اي. دونك هو هاد اي. دونك فوالا ار بريم شحال كتساوي؟ دونك ار بريم شحال تساوي؟ غتساوي ار 2 بليس ار 3، هادشي كامل باراليل مع ار 4. دونك هادي هي اي 4، لا طونسيون اي 4. دونك دابا راه ولات سي فاسيل نكالكيل لا طونسيون اي 4 شحال تساوي. دونك فوالا الا فلاشينا هاد لا طونسيون على هاد الشكل نسموها مثلا اي 1. دونك اي 4 شحال كتساوي؟ كتساوي او، يعني لا طونسيون ابليكي عليه ما بين هاد البوان وهاد البوان هي هادي لا طونسيون توتال. لا طونسيون توتال هي هادي، نسمو مثلا هنا سي وهنا دي، يعني اي سي دي اللي غتساوي او. دونك اي سي دي راه هي اي 4 بليس اي 1. فوالا دونك فوا ار بريم على ار بريم بليس ار 1، ار بريم بليس ار 1. دونك دابا نديرو التعويض او فوا ار بريم. دونك شنو غنديرو دابا؟ نحسبوا ار بريم عاد نديرو التعويض. من الاحسن نحسبوا ار بريم عاد نديرو التعويض باش يكون داكشي منظم وما نقووش علينا داكشي. دونك ار بريم فين نحسبوها؟ نحسبوها مثلا فين؟ نحسبوها هنا ار بريم شحال كتساوي اللي هي ار 2 بليس ار 3 باراليل مع ار 4 كتساوي شحال؟ اللي هي ار 2 بليس ار 3 فوا ار 4 على ار 2 بليس ار 3 بليس ار 4. يعني جوج ديال لي ريزيستونس تيكونوا اون باراليل، كنديروا الضرب ديالهم على المجموع ديالهم. الا لاحظتوا هذه سميناها ار سكوند، يعني ار سكوند في ار 4 على ار سكوند بليس ار 4. فوالا داكشي درنا. هذه مثلا سميناها ار سكوند غير باش نوضح لكم شنو درت. دونك فوالا هنايا غادي نعوضوا بلي دوني. لي دوني هما عندنا 300 ار 2 اللي هي 300 ار 1 ار 3 باردون اللي هي 500 فوا ار 4 اللي هي 80، يعني 300 بليس 500 بليس فوا 80. دونك على ار 2 بليس ار 3. ار 2 اللي هي 300 بليس ار 3 اللي هي شحال؟ 500 بليس بليس ار 4 اللي هي شحال؟ اللي هي 80. دونك نحسبوا هذه شحال تعطينا. 500 بليس 300 اللي هي نحسبوها ماشي مشكل. 500 بليس 300 فوا 80 على 500 بليس 300 بليس 80 شحال عطاتنا؟ 72.73. 72.73 ار بريم كتساوي شحال؟ 72.73 اوم. دونك حنا دابا حسبنا ار بريم، ولكن راه ما بغيناش حنا ار بريم وانما بغينا لا طونسيون اي 4. دونك توجور كتشوف لا فالور كتشوف غروندير اللي هو دوموندي. كاين شي واحد اللي غيحسب ار بريم وغينسى وغادي يحبس وغيمشي ليكزارسيس اللي من وراه. اتونسيون دونك اللي هي 10 اللي هي 10
فو ار بريم اللي يلا حسبناها اللي هي 72 فاصلة 73 على ار بريم بليس ار ان. ار بريم اللي هي 72 فاصلة 73 بليس ار ان. ار ان اللي هي شحال؟ دونك ار ان شحال كتساوي؟ اللي هي 200 اوم. دونك نحسبو هادي شحال تعطينا. عشرة في 72.73 على 72.73 زائد 200 2.67 2.67 فولت. دونك نحسبو لا طونسيون. دونك ملي حسبنا هاد لا طونسيون، دونك دابا شنو غنديرو؟ ملي حسبنا هاد لا طونسيون، دونك دابا نحسبو لا طونسيون اي 2. دونك لا طونسيون اي 2 شحال غتساوي؟ لا طونسيون اي 2 غنديرو هاد لا طونسيون اي 4. يعني الا خدينا مثلا، الا خدينا غير من هاد البوان لهاد البوان، يعني هادو الا لاحظتو كاين لا كونديسيون، كاينه ديك لا كونديسيون الي فيريفيي. يعني شنو هي لا كونديسيون؟ هي انهم ترافيرسي باغ لو ميم كورون. دونك ممكن نديرو ديفيزور دو طونسيون. يعني غنديرو اي 4 يعني ما بين هاد البوان وهاد البوان، وغنديرو على المجموع ديال ار 2 بليس ار 3 لانهم اون سيري. الا لاحظتو اي 4 فوا ار 2 على ار 2 بليس ار 3 على المجموع ديالهم. فوالا. دونك شحال تساوي؟ اللي هي لا طونسيون اي 4 اللي يلاه حسبناها اللي هي 2.67 فو ار 2. ار 2 شحال عندنا؟ ار 2 هي نرجعو للمعطيات. ار 2 راه غتكون 300. الا لاحظتو فين هي ار 2؟ ها هي 300 فوا 300 على 300 بليس ار 3 اللي هي شحال؟ اللي هي 500. دونك الا حسبنا هادي بالكالكيل 2.67 فوا 300 على 300 بليس 500. دونك شحال عطاتنا؟ عطاتنا واحد فولت. دونك فوالا عطاتنا 1 فولت. دونك شنو قالنا اخر؟ حسبو اون ديدوير لو كورون اي 2. قالك حسب دابا ولا استنتج لو كورون اي 2. شنو غنديرو لا لوا دوم. بالنسبه لو كورون اي 2 عندنا لا طونسيون اي 2 كتساوي لا ريزيستونس ار 2 فوا لو كورون اللي كيعبرها سمينا اي 2. دونك شنو كتساوي؟ اللي هي ار 2 اللي هي شحال؟ بالنسبه لار 2 فين هي؟ اللي هي 300. دونك الا رجعتو للمعطيات غتلقاوها 300. ها هي ار 2 300 فوا لو كورون اي 2. ولكن حنا راه بغينا لو كورون اي 2. دونك شنو غنديرو تتساوي. دونك الا بغا نجبدو لو كورون اي 2 غنديرو لا طونسيون اي 2 على ار 2. دونك لا طونسيون اي 2 يلا حسبناها اللي هي 1 على ار 2 اللي هي على 300. ار 2 راه عندنا في المعطيات يعني 0.03 1 على 300 0.003 33 ولا ندير 3. فوالا امبير. دونك اي 2 كتساوي 0.0033 امبير. دونك هكذا كنكونوا سالينا ليكزارسيس نيميرو 6. ندوزو دابا ليكزارسيس نيميرو 7. بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 7 قال لك اون utilisant le théorème de diviseur de tension. En utilisant le théorème de diviseur de tension, calculer la tension I3. وعطاك لي دوني، عطاك E وعطاك لي ريزيستانس وعطاك لو كورون I. فوالا شنو غنديرو ديفيزور دو طونسيون كالكوليو لا طونسيون I3. الا لاحظتو راه عندنا بالنسبه لهاد لي ريزيستانس R3 و R2 راهم الا لاحظتو راهم اون سيري. دونك الا كانوا اون سيري ولا كنقولوا راهم ترافيرسي باغ لو ميم كورون. دونك الا كانوا ترافيرسي باغ لو ميم كورون دونك راهم اون سيري. الا لاحظتو راهم ترافيرسي باغ لو ميم كورون
دونك لو كورون اللي كيمشي منا راه هو اللي كيمشي منا لانهم اون سيري. دونك ممكن اننا ابليكيو لو ديفيزور دو طونسيون. دونك اي 3 شحال غتساوي اللي هي او فوا ار 3 على ار 3 بليس ار 2. دونك نعوضوها اللي هي 30 فوا ار 3 اللي هي 100 كيلو اوم. كيلو اوم باش نحولو الاوم ونضربو في 10 اس 3 على 100 في 10 اس 3 بليس ار 2 بليس 100 في 10 اس 3. دونك حسبوها بالكالكيل شحال تعطيكم. يعني كاين اللي غيحسبها بالكالكيل شحال تعطيه، غتعطيه 15. دونك شنو درت انا؟ دونك عملت ب 100 في 10 سناقي في 10 100 في 10 اس 3 واختزلتها وعطاتني 30 على 2 اللي هي 15. دونك الا حسبتوها بالكالكيل تعطيكم 15. يعني اللي ما كيعرفش يحسب يدير الكالكيل، توجور يدير الكالكيل لانها اوتوريزي في هاد لو كورون اللي هو كونتيني 30 فوا 100 في 10 اس 3 على 100 في 10 اس 3. يعني كاين اللي ما كيعرفش يحسب بالكالكيل كنحسب قدامه. ندوزو ليكزيرسيس اللي من وراه، يعني ليكزيرسيس رقم 8. فوالا بالنسبه ليكزيرسيس رقم 8، بالنسبه ليكزيرسيس رقم 8 قال لك اون يوتيليزون دو تيوريم، يعني كنقرا في هذه اون يوتيليزون دو تيوريم دو ديفيزور دو طونسيون كالكيلي لا طونسيون اي 4 باردون كالكيلي لا طونسيون اي 4. هنا ليكزيرسيس 8 كالكيلي لا طونسيون اي 4. شنو غنديرو ديفيزور دو طونسيون. اول حاجه شنو غنديرو المونطاج. يعني الا لاحظتوا هاد لا طونسيون اللي هنايا مثلا هنا راه عندنا غير يعني عندنا غير لا طونسيون من هاد البوان وهاد البوان، وهاد البوان هي هاد البوان، يعني وهي هاد البوان، يعني عندنا لا طونسيون من هاد البوان لهاد البوان. دونك الا بغينا هاد لا طونسيون ديال هادي خاص هاد لي ريزيستونس خاصهم يكونوا اون سيري. دونك شنو غنديرو غنعدلو المونطاج. دونك نعدلو المونطاج ولا شنو نديرو نحسبو اي 2. دونك بلا ما نعدلو المونطاج غنحسبو اي 2. دونك ولكن غنعدلو المونطاج لان ار 2 راه ماشي اون سيري مع ار 1 وانما ار 2 راه باراليل مع هادشي كامل وهادشي كامل اون سيري مع ار 1. دونك شنو غنديرو غنعدلو المونطاج غيولي على هاد الشكل. فوالا المونتاج غيولي على هاد الشكل. دونك لو مونتاج devient comme ça. فوالا هادي R2 غنسموها، يعني هاد R2 باراليل مع R3 بلس R4 نسموها R بريم. دونك R بريم شحال غتساوي هي R2 باراليل مع R3 بلس R4. دونك راه كاين اللي ما غاديش يبقى يدير هادي، يعني كاين اللي غادي يديرها ديريكت، يعني اللي غيديرها ديريكت راه مزيان. اللي ما اللي باقي كيلقى الصعوبه يبقى يدير غير هاد لا ميثود اللي كندير انا، راه سي تري فاسيل. فوالا اشنو غنديرو نحسبو دابا لا طونسيون نسموها مثلا اي 2. لا طونسيون اي 2 ها هي لا طونسيون اي 2 نسموها لا طونسيون اي 2 ونحسبوها بالديفيسور دو طونسيون. لا طونسيون اي 2 شحال غتساوي فو ار بريم على ار بريم بليس ار 1. دونك شنو غنديرو غنعوضو فو ار بريم اللي هي ار 2 باراليل مع ار 3 بليس ار 4 على ار 2 باراليل مع ار 3 بليس ار 4 بليس ار 1. دونك الا حسبنا هادي، دونك اول حاجه شنو غنديرو غنحسبو هاد ار بريم نحسبوها بوحدها، يعني باش يكون داكشي منظم نحسبو ار بريم بوحدها باش ما يتخلطش لينا داكشي ويكون داكشي منظم. نحسبو ار بريم بوحدها. دونك ار بريم اللي هي ار 2 باراليل مع ار 3 بليس ار 4. دونك شحال كتساوي لي هي ار 2 فوا ار 3 بليس ار 4 على ار 2 بليس ار 3 بليس ار 4. نديرو لابليكاسيون نيميريك. عندنا هاد لي ريزيستونس ار 2 اللي هي 200، ار 3 50، ار 4 600. 200 فوا 50
بليس 600. يعني تندير غير التعويض 200 بليس 50 بليس 600. دونك الا حسبتو هادي شحال تعطيكم حسبوها بالكالكيل، يعني راه سي تري فاسيل دابا. فوالا دابا ولا تيبان لكم داكشي راه ساهل، يعني هادشي اللي بغينا بليس 50 بليس 600. دونك شحال عطاتنا اللي هي 152.94. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنحسبوا لا طونسيون اي 2، نرجعو نحسبوا لا طونسيون اي 2 لانها هي اللي دوموندي، اللي هي روشيرشي. فوالا دونك شنو غنديرو؟ راه عندنا اللي هي 30 فوا ار بريم اللي هي 152، يعني تنعوض في هادي 152.94 على 152.94 بليس ار ان. ار ان اللي هي شحال؟ اللي هي 500. دونك شحال غتساوي؟ نحسبوها بالكالكيل. دونك اللي كتساوي يعني 30 فوا 152.94 على 152.94 زائد 500 كتساوي 7.027. 7.027 فولت. اي 2 كتساوي 7.027 فولت، ولكن هما راه ما بغاوش اي 2، بغاو لا طونسيون اي 4. دونك شنو غنديرو دابا؟ عاد نحسبو اي 4 بدلاله لا طونسيون توتال اللي غتكون بينات هذوك لي جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري، اللي هي يعني هذه هي اي 2 هي اللي هي توتال بيناتهم. دونك اي 4 شحال كتساوي؟ دونك الا لاحظتوا لا بروميير كونديسيون اللي غنتحققوا منها هي انهم واش هاد لي ريزيستونس اون سيري باش نديروهم في المقام. دونك عندنا هاد لا طونسيون ابليكي عليهم توتال اللي يلاه حسبناها اللي هي اي 2. دونك الا بغينا اي 4 غنديرو اي 2 فوا ار 4، يعني بغينا لا طونسيون بوندو ار 4 غنضربو في ار 4 على المجموع ديالهم ار 4 بليس ار 3. دونك اي 4 هي حسبناها 7.02 0.27 زائد فوا باردون فوا ار 4. ار 4 راه عندنا في لي دوني اللي هي 600 على 600 بليس ار 3 اللي هي شحال؟ اللي هي 50. يعني 600 بليس 50 شحال غتساوي؟ 7.027 فوا 600 على 600 بليس 50 اللي هي 6.49. 6.49 فولت. فوالا دابا شنو غنديرو؟ دونك سالينا لا طونسيون، سالينا هاد ليكزيرسيس هذا. دونك فوالا هي هادي لا كوريكسيون ديالو. شنو غنديرو دابا؟ نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 9.